صلى على النبي. جهاز الميكانيكال فنتليتور بيكون موجود عليه مجموعة من الاختصارات. الاختصار الأول الريسبيراتوري ريت RR، عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة. النورمال رينج من 12 ل20، أكتر من 20 تاكيبنيا، أقل من 12 براديبنيا. ممكن يكون موجود اختصار تاني اللي هو الإف توتال أو الإف في بعض الأجهزة. تاني اختصار التايدال فوليوم VT، ده كمية الهواء اللي بتدخل وتخرج من الرئة في النفس الواحد. النورمال رينج من 5 ل8. بينقسم إلى VTI Inspired Tidal Volume اللي هي كمية الهواء اللي بيدخل في النفس الواحد، و VTE اللي هو Expired Tidal Volume كمية الهواء اللي بيخرج في النفس الواحد. الاختصار التالت معانا اللي هو المينيت فوليوم، دي كمية الهواء اللي بيدخل ويخرج من الرئة في الدقيقة الواحدة. Tidal Volume كانت في النفس الواحد، لكن في المينيت فوليوم في الدقيقة الواحدة. في بعض الأجهزة مش موجودة عليها المينيت فوليوم، بنضرب الريسبيراتوري ريت في التايدال فوليوم على 1000 هيدينا المينيت فوليوم. رابع اختصار الفراكشن اوف انسبيرد اوكسجين FiO2، دي نسبة الأكسجين اللي بتدخل الرئة مع كل نفس. النورمال رينج بتاعها من 21 ل100%، وفي علاقة عكسية بين الأكسجين FiO2، يعني لو الأكسجين قل FiO2 هيزيد والعكس. اختصار البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو البيب، بعد خروج النفس بيفضل كمية هواء داخل الحويصلات الهوائية. الهواء ده بيعمل بوزيتيف بريشر، ضغط إيجابي يعني، ده بيمنع جدار الحويصلات الهوائية إنها تلزق على بعض. النورمال رينج بتاعه من 5 ل10. الانسبيريشن تو اكسبيريشن ريت الأي للإي، دي النسبة بين الشهيق، النسبة بين وقت الشهيق لوقت الزفير. النورمال رينج من 1 ل2 أو من 1 ل1.5. وقت الزفير بيكون أكبر من وقت الشهيق عشان العيان يستفاد من الهواء ويحصل جاز اكستشينج بشكل كويس. في حالات ممكن يكون الانسبيريشن أكبر من الاكسبيريشن، زي مثلا تلاقي الأي ب3 والإي ب1. دي لو في مشكلة في اللنج، يعني مثلا الرئة ليست مرنة مثلا، فتلاقي في كولابس. في حالات بيكون الاكسبيريشن أكبر من الانسبيريشن، زي الاي ب1 والاي ب4، زي حالات الCOPD، عشان اخرج اكبر كمية من الCO2. لو المشكلة في نسبة الاكسجين بنزود الانسبيريشن تايم، ولو المشكلة ان المريض عنده CO2 بنسبة عالية ومش قادر يخرجه بنزود الاكسبيريشن تايم. الفلو ريت، سرعة الهواء اللي بيدخل الرئة. النورمال رينج من 40 ل100 لتر في الدقيقة. الانسبيريشن تايم TI، دي زمن الشهيق، والنورمال رينج بتاعه من 35 من 100 ل6 من 10. البيك انسبيراتوري بريشر اللي هو البيب BIB، ده الضغط اللازم عشان كمية الهواء تدخل الرئة. اوكيشنال ريزيديوال كاباسيتي FRC، كمية الهواء المتبقية داخل الرئة بعد الزفير. النورمال رينج 35 مللي. السنسيتيفيتي أو التريجر، ده المجهود اللي المريض بيعمله عشان ياخد النفس.